السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ اموركم مزيان؟ قولوا لي كي دوزتوا الكونجيات ديالكم؟ دوزتوه زوين؟ بالصحة والراحه؟ تبحرتوا ليا مع راساتكم؟ ايوا نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم بالصحة والهنا وراحة البال. اليوم جيت غادي نقدم معكم ان شاء الله كيكه، قلت نشاركها معكم، تقدروا ديروها لوليداتكم يديوها معاهم المدرسة اولا تفطروا بها في الصباح، تفطريهم عادي يخرجوا. انتم دابا نقطع لكم الطريفات منها تشوفوا كيفاش كتجي زوينة وكتجي بنينه. دابا كنقطعها وريحه البنان كتعطي غزاله. بغيتو تقويو ولا الشوكولاط قويو، بغيتو داك ال sachet ديال الكاوبيل ديروه، ما بغيتوش ما ديروهش بلاش، ديروها عي هكاك كتجي زوينة. شتي كتجي بحال البونجا. دابا غندوزو للمقادير ديالها. انا خديت ال moule، خديت شوية الملح وحطيت الفرشيطه وثلاثة البنانات، كانوا كبار ديروا غير جوج، الا كانت غير وحده بركة. انا خديت جوج بالحبات ديال البيض، خديت نص كاس ديال الزيت، ثلاثة الخمارات، و sachet ديال ال vanille، و sachet ديال الكاوبيل. انا خديت نص كاس ديال السنيده ونص كاس الزيت. هاد الخمارات غنخليهم حتى نديرهم مع الطحين. دابا غادي نخدم سنيده والبيض والزيت والبنان نخدمهم. بغيتو ديروهم في الطحانه ديال المونينيكس حسن نديروها تتجي احسن. دابا غادي ندوز نطحن هاد الشيء هذا. ومن بعد دابا غادي نزيد داك الكاس ديال الزيت ديال عفوا ديال الحليب، وغندير الطحين ودوك الخمارات ثلاثة، ونبقى نخلط حتى غنحصل على القياس ديالي. ها هي على هذا الشكل هذا صافي. دابا غادي ندهن ال moule وغنكب فيه الكيكه. وطاحت لي في بالي غناخذ داك الشكلاط، درت غير تقريبا خطيط صغيور وصافي من الفوق وصافي. انا نعطيكم غير فكرة وكملوا من عندكم. الدراري تيبغيو الشكلاط. ها هي طابت، حسبت ليها نص ساعة من تحت في الفران حتى طابت، وشعلت عليها من الفوق. صايبتها في الليل وفي الصباح انا كنفطر بيها. شتي كي جات غزاله وزوينه. الشكلاطه بقى غير الفوق، جا زوين. وإلا جربتوها تاكلوها بالصحة والراحة ان شاء الله. نتمنى اللي وصلت لهنا ما ينساش خالتو عيشه من j'aime و abonner. ها هي غير جربوها حتى هي، ما غاداش تبقاو تصايبوها دائما. هي كيكة يومية كيقولوا لها كيكة يومية ياك. نتوما الا بغيتو تدهنوها بشي حاجة من الفوق ديروا لها الشوكولاط، ديروا لها اللي بغيتو. ايوا وهي هي هذه الكيكه ديالنا. نتمنى تجربوها وتردوا عليا، كتجي زوينة وبالصحه والراحة وبسلامه عليكم. الى الفيديو القادم.